السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا بحضراتكم. النهارده إن شاء الله يا جماعة هنحاول ندخل ديكور من الديكورات الجاهزة مع ديكور من ديكوراتنا 3D. طبعا يا جماعة ده فلاور، تمام؟ زي ما انتم شايفين فلاور مضيء. أنا مش عارف يعني مضيء، لسه ما جربتوش طبعا. مكتوب هنا فلاور مضيء أهو. تقريبا هي الشركة قررت إنها تحط شوية فوسفور على الفلاور العادي وسميته فلاور مضيء. على العموم احنا هنشوف لما نشتغل بيه إن شاء الله. يلا بينا. يا جماعه معانا قطعه كرتون زي ما انتم شايفين 30 سم في 12 سم. هنبدا باستخدام المسطره بتاعتنا. هنبدا نقيس من بدايه الكرتونه من هنا كده 5 سم، وهناخد علام بالشكل ده. الناحيه المقابله ليها نفس الحكايه، هنقيس 5 سم وهنعمل علام. هنبدا نوصل 5 سم اللي احنا عملناها بحافه الكرتونه بالطريقه دي، تمام. الناحية التانية نفس الحكاية علشان نحصل على متوازي مستطيلات. تمام كده نتخلص يا جماعة من المنطقة دي كده. زي ما انتم شايفين يا جماعة، بعد ما حصلنا على الشكل بتاعنا هنلاحظ ان المساحة هنا، تمام، بعد القص تكون 25 سم بالظبط. فانا هاجي في نص المساحة دي اللي هي 12 ونص، عندي ال 12 ونص بالظبط، وهعمل علامة عند ال 12 ونص، تمام. الناحية التانية نفس الحكاية، بس هاخد العلام بتاعي من هنا، تمام، من الناحية الحادة. يعني دي الناحية الحادة ودي الناحية الحادة، هناخد العلام بتاعي من الناحية الحادة مش من الناحية العادية. عندي ال 12 ونص بالظبط، وهعمل علام وابدأ اوصل العلامين اللي انا عملتهم ببعضهم بالطريقة دي، تمام كده. الخطوة اللي جاية يا جماعة هبدأ هاخد مقاس تاني، هبدأ اقيس من هنا كده 15 سنتي وهعمل علام، تمام. هبدأ من تحت اقيس نفس الحكاية 15 سنتي، هبدأ اوصل العلمين ببعض. احنا خلاص يا جماعة كده الشكل بتاعنا خلص، فاحنا هنركنه كده شوية على جنب وهنبدأ نشوف هنعمل ايه في الحيطة بتاعتنا عشان نجهزها للديكور بتاعنا. بعد يا جماعة ما جهزنا الاسطمبة باستخدام متر القياس، هنبدأ نشوف المساحة اللي احنا هنشتغل عليها. طبعا انا هشتغل على الجدار ده النهاردة، فانا هشوف الحيطة بتاعتي مساحتها كام، تمام. هقيسها كده. الحيطة بتاعتي طبعا 2 متر و10، فانا هقسمها على 3 اجزاء. فاقسم مثلا عندي 70 وهاخد على، تمام، قسمتها 70 70 70. ومن الناحية التانية نفس الحكاية، عندي 70 هاخد علامة، عندي 70 التانية وهاخد علامة. بعد ما اخدت العلامات يا جماعة بتاعتي، هبدأ اوصل علامات ببعضها بلزق 1 سنتي زي ما حضراتكم شايفين، تمام. هوصل كده بلزق 1 سنتي، هوصل هنا نفس الحكاية. بعد يا جماعه ما لزقنا طبعا زي ما انتم شايفين، الخطوه اللي جايه هنعمل لون. طبعا انا الارضيه بتاعتي رمادي فاتح، فانا عملت لون هافان، تمام، او كشمير يعني حسب التسميه مش هتفرق. هبدا ادهن المساحه اللي في النص زي ما حضراتكم شايفين. طبعا ممكن تكبر اللزق عشان الرولة ما تعديش منك على المساحه التانيه، مفيش مشاكل. طبعا يا جماعه نوعيه الدهانات اللي احنا شغالين بيها النهارده دي دهانات مائيه، تمام. دهانات مائيه ذو اساس مائي، تمام، مش بويا او زيت. ليه؟ لان احنا هنطبق عليه بعد كده ديكور اللي هو ديكور الفلاور. الفلاور لازم يكون الارضيه بتاعته دهانات مائيه، ويستحسن تكون دهانات مائيه مطفيه، ما تكونش لمعه. مطفيه وربع لمعه يعني، تمام. لكن لو لامع هيمشي معاك عادي مفيش مشاكل، لكن يستحسن يكون مطفي. بعد كده عايز تلمع بورنيش مائي مفيش عندك اي مشاكل، لكن يستحسن ارضيه الفلاور تكون مطفي.
يعني بعد ما دهنا اللون بتاعنا الكشمير او الهافانا او ايا يكن يعني، هنسيبه حوالي من نص ساعه لساعه عشان يجفجف كامل، وهنبدا نرجع نشتغل نكمل الديكور بتاعنا. هنبدا نثبت للصنبه كده في بدايه الحيطه، تمام، بالشكل ده. الخط طبعا اللي هو خط المنتصف ده هيكون متحازي او متوازي مع خط اللزق اللي تحت اللي هو ده، تمام. وهبدا اخد الخطوط بتاعتي. طبعا احنا عملنا ديكور بالشكل ده قبل كده، لكن المره دي هنبدا ندخل فكرتين مع بعض. نبدا ناخد خطوط من كل ناحيه، تمام كده. دي اول واحده يا جماعه. التانية هنثبت الصنبه بتاعتنا بالشكل ده، تمام، على اول واحده عملناها. وهنبدا نخطط، تمام، من هنا كده من بدايه الخط الثاني. طبعا احنا عملنا خطين، من بدايه الخط الثاني كده لهنا، تمام. الناحيه الثانيه نفس الحكايه وهنقف، تمام. الثالثه طبعا طبيعي هتكمل دي، تمام. بعد يا جماعه ما خططنا الاشكال بتاعتنا زي ما انتم شايفين بالشكل ده، هنبدا نلون الجزئيه دي كده باللون الاسود، اللي هي يعني الجزئيه الصغيره في الاسطمبه، تمام، باللون الاسود. طبعا الالوان كلها يا جماعه اللي انا شغال بيها زي ما قلت لحضراتكم قبل كده، الماركه بتاعتها اسمها بريمو كات، تمام. دي الالوان اللي انا بلون بيها، الملونات ملونات قويه بتجيب معاك الدرجات الغامقه بسهوله يعني، تمام. هنبدا نلون يا جماعه. طبعا يا جماعه بعد ما دهنا الاسود هنشيل اللزق بتاعنا كده، تمام. وهنبدا ندهن الشكل اللي فاضل اللي هو ده بلون بني زي ما حضراتكم شايفين. بعد يا جماعه ما خلصنا طبعا الشكل بتاعنا وصلنا للمرحله اللي حضراتكم شايفينها دي، هنبدا ندخل في مرحله الفلاور. ده الفلاور يا جماعه طبعا في ناس بتعتقد انه بتخفش ميه، لا عادي ممكن تخفه بالميه. هنضيف شويه ميه كده مثلا، تمام، وهنقلب تخف زيه زي اي دهان عادي يعني، ما فيش اي مشاكل. ندهن الفلاور. طبعا دي الفرشه الخاصه بالفلاور، لكن ممكن تدهنه بالفرشه العاديه يعني، ما فيش اي مشاكل، تمام. تبدا تدهن بالطريقه دي
تمام، خبطات كده. طبعا احنا هندهن دي يا جماعه، ناخد دي معانا، دي بس. طبعا يا جماعه بعد ما انهينا الشكل بالفلاور المضيء ده اللي عليه الفوسفور، هنبدا المرحله الاخيره. طبعا بعد ما شد شويه الفلاور، طبعا شغال بكرتونه لكن هو ليه باغه او يعني كف او مالك يعني مخصوص ليه، تمام. لكن ممكن تشتغل بكرتونه عادي، هتمس كده عشان تخلي الحبايه مش ظاهره على الحيطه يعني. كده يا جماعه نكون وصلنا لنهايه الدرس بتاعنا. لو عجبكم الفيديو يا جماعه ما تنسوش تعملوا لايك شير، لو ما اشتركتوش في القناه اشتركوا في القناه، فعلوا زر الجرس. شوف حضراتكم على خير ان شاء الله، فيديوهات قادمه، دروس قادمه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.